السلام عليكم خوتي المغاربه. هذا message اخوتي الكراغله العبيد والكبرانات وابناء فرنسا. هذا message ليكم و message وخصوصا لذاك الاعلامي اللي كيكون مع علي بن الشيخ، هذاك القرع، هذاك الخبيث. واش الدراري الصغار تاهما عقلك معاهم؟ مرضوكم الاشبال. mais نقول لك واحد الحق، نقول لك واحد الحاجة ما تفهمهاش. شي الدراري هادو اللي كيلعبوا، هادو هما اللي ضربتوهم في l'Algérie في الكان عندكم في ال demi-finale. هادو هما الدراري الصغيورين، ها هما الان يحلقون بعيدا في سماء اندونيسيا. ها هما الان ال demi-finale. كنأكدوا لكم عام على عام بان كنعطيكم دروس في كره القدم ودروس في التلاحم، وكنعطيكم دروس ما معنى شكون هو الشعب المغربي. à part الكره كنعطيو لكم اخلاقيا. راه حشومه باش تتكلم على الصبيان، حشومه باش تتكلم على الاشبال بهذيك الطريقة وفي قنوات، وانتم كتعتبروا زعما جيران وخاوه ونحبوكم. مرضوكم الاشبال الدراري الصغار. وها هو اليوم كنديروا اعاده السيناريو بعد سنة من المونديال قطر. ها هما الاشبال يعودون من جديد ان شاء الله. ال demi-finale ديال la Coupe du monde، فهمها كيما بغيتي، غنزيدو نمرضوكم الا.